السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وبالنسبة للبرنامج هو كتكملة للحلقة الأولى التي قمت بتنزيلها قبل أيام عن المصاريف التي تتعلق بالقرعة الأمريكية. وبالطبع الحلقة الماضية وضحت فيها المصاريف التي تأتي قبل الحصول على الفيزا، أي في بلدكم الأم. أما بالنسبة للفحوى برنامج اليوم سوف نوضح لكم كحلقة ثانية عن المصاريف التي تتبع ما بعد الحصول على الفيزا. وبالطبع هنا نؤكد على إجراءات السفر، السكن، ومصاريف البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. وأتمنى في حالة أنه استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن مصاريف ما بعد الحصول على فيزا القرعة الأمريكية، سبق أنه وضحنا لكم المصاريف التي تأتي قبل الحصول على الفيزا والتي تتعلق بالقرعة الأمريكية، وذكرنا هذا عبر القناة كحلقة أولى، وفصلنا المصاريف التي تشمل الترجمة والفحص الطبي والرسوم المتعلقة بالفيزا يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. وإذا أردتم أن تطلعوا وتستفيدوا من هذه الحلقة الأولى التي تشمل المصاريف الأولى والمشمولة للإجراءات السالف ذكرها قبل قليل، ممكن للعودة إلى هذا البرنامج عبر القناة وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وعدتكم بأنني سوف أقوم بتنزيل البرنامج التالي أي كحلقة ثانية، والتي هي فحوى برنامج اليوم عن المصاريف التي تتبع مرحلة ما بعد الحصول على الفيزا التي تتعلق بالقرعة الأمريكية. وسوف أسردها عليكم الآن خطوة بخطوة لكي تكونوا على معرفة وبينة من أمركم، طبعا لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم من واجبات والتي تتعلق بالمصاريف التي يجب صرفها ما بعد الحصول على الفيزا. وهذه المصاريف التي سوف نذكرها لكم هي تعني الفرد الوحيد، وتعنى بالمجموعة أي المتزوج، سواء هو وزوجته فقط أو المتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال، لأنه كما سبق أنه وضحنا لكم في البرنامج السابق دائما المصاريف تزيد في حالة أنه الشخص المعني بالفوز مثلا متزوج ومعه الزوجة أو معه أطفال. وللتوضيح أكثر، أي أن الفرد الواحد فقط نجد بأن المصاريف التي تخصه أقل مقارنة بالأسرة التي فيها أفراد سواء 2 أو 3 أو فوق. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. نبدأ على بركة الله بالمصاريف التي يجب صرفها ما بعد الحصول على فيزا القرعة الأمريكية. أولا نبدأ بالمصاريف المتعلقة بالسفر من إلى، أي من بلد باسمه، أي بلد الفائز المعني بالأمر، إلى ولاية أمريكية باسمها بالولايات المتحدة الأمريكية. للتأكيد تختلف أسعار تذكرة الطائرة على حسب المسافة من بلد باسمه إلى ولاية باسمها بالولايات المتحدة الأمريكية. المهم لتقريبكم من الصورة أكثر، قد تصل تذكرة أو سعر تذكرة الطائرة إلى $750 أمريكي، ممكن فوق من هذا السعر، ممكن تحت. وقد يصل السعر أي سعر تذكرة الطيران إلى $1000 أمريكي. ونؤكد بأنه الأسعار المتعلقة بتذاكر الطائرة تختلف على حسب شركات الطيران التي ممكن لكم أن تحجزوا فيها.
أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن على كل من هو تحصل على فيزا القرعة الأمريكية ويريد حجز تذكرة طيران للسفر إلى الولايات المتحدة، اعلم بأن المسافة بالطبع هي تدخل في صلب سعر التذكرة، أي المسافة من بلدك الأم إلى ولاية باسمها بالولايات المتحدة. وكذلك لازم أن نضع في الحسبان بأن أسعار تذاكر الطيران إلى الولايات المتحدة الأمريكية تختلف من شركة لأخرى. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى مصاريف المعيشة بأمريكا عند الوصول هنا. تختلف من الفرد إلى الجماعة، وهنا نؤكد على المسكن ومستلزمات العيش اليومية من أكل وشرب إلى غير ذلك. هنا ضروري أن نحسب ألف حساب وحساب للعيش في الوهلة الأولى بالولايات المتحدة الأمريكية، أي أنه عندما سوف تصل إلى أمريكا يجب أن نجد معكم مالا أو مصاريف تفي بالغرض في الأشهر الأولى، ريثما تتحصلوا على أوراقكم التي تشمل الإقامة الدائمة الجرين كارد والسوشيال، ثم ممكن أنكم تبدأ بالاستئناف في العمل لكي تضمنوا العائد أو الدخل المادي الذي سوف تتحصلوا عليه من عملكم بالولايات المتحدة، وسوف يمكنكم من العيش والاستقرار المادي الذي سوف نجده هو المراد والمبتغى الذي يبحث عليه كل مهاجر منكم، وهو إيجاد عمل والاستقرار. إذن بالنسبة للمبلغ أو المصاريف التي ممكن إرفاقها معكم، وبالتأكيد هنا نؤكد على الفرد الواحد قبل أن تسافر إلى الولايات المتحدة الأمريكية لازم أن نجد معك مبلغا لازم أن ترفقه معك. هذا المبلغ سوف نسرده عليكم، قد يصل إلى 2500 دولار أمريكي. هذا للفرد الواحد، وفي حالة أنه لديك مبلغ فوق هذا المبلغ الذي ذكرنا فهذا جيد وأفضل، وبالطبع هذا المبلغ للفرد الواحد فقط. أما في حالة المتزوج وزوجته فنحسب على مرتين، أي 5000 دولار أمريكي. في حالة أنه الزوجين لديهم أبناء أو أطفال فهنا لازم أن نزيد على المبلغ الذي وضحناه لكم قبل قليل للزوجين. إذن كلما زاد أفراد العائلة كلما لازم أن نجد معنا مالا يفي بالغرض. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللتأكيد دائما الفرد الذي هو قد تحصل على الفيزا المال الذي يرفقه معه هو أقل من المال الذي يرفقه أو ترفقه الجماعة، أي المتزوج الذي هو زوجته فقط أو الذي لديه أبناء. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وبالطبع أنا أكرر هذه النقاط لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم قبل السفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا بالطبع يعني في الوهلة الأولى، في الأشهر الأولى فقط، ومن بعد عندما سوف تجد يعني العمل بالطبع سوف تتحصلوا على عائد وواجب من عملكم بالولايات المتحدة، وسوف يفي بغرض المعيشة والسكن إلى غير ذلك. المهم هو أنكم ترفقوا مصاريف محترمة معكم تفي بالغرض في الأشهر الأولى، وإن شاء الله عندما سوف تستقروا في العمل إلى غير ذلك أموركم إن شاء الله سوف تمر مرور الكرام، ليس هناك من مشكل. إذن بعدما وضحنا لكم المصاريف المتعلقة بالسفر ما بعد الحصول على الفيزا، وكذلك المصاريف التي تتعلق بالاستقرار والمعيشة في الوهلة الأولى بالولايات المتحدة أي في الأشهر الأولى، ننتقل إلى مصاريف أخرى تتعلق بالجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء أي الإقامة الدائمة. هنا هذه البطاقة لازم
أن تدفعوا عليها مصاريف، وهذه المصاريف قد تصل إلى 220 دولار أمريكي. ممكن دفعها أونلاين عبر الموقع في بلدكم الأم، أي قبل سفركم إلى الولايات المتحدة ممكن دفع هذه المصاريف. وفي حالة أنكم لا تستطيعوا دفع هذه المصاريف في بلدكم الأم، هنا ممكن أداؤها عند دخولكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا لا يمنع في كلتا الحالتين، سواء قبل السفر إلى الولايات المتحدة ممكن دفع رسوم المتعلقة بالجرين كارد، أو ما بعد السفر عند وصولكم إلى الولايات المتحدة ممكن أن تقوموا بدفع الرسوم المتعلقة بالجرين كارد. وبالطبع هذا يظل واجب لازم أداؤه وصرفه على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. والمصاريف وضحناها لكم قد تصل إلى 220 دولار أمريكي. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة كذلك. إذا بالنسبة لهذه المصاريف يجب أن تضعوا لها مخططا مرسوما بضوابط على مختلف الأصعدة قبل السفر إلى الولايات المتحدة. هنا أكدنا على تذكرة الطائرة زائد مصاريف التنقل الخاص بكم بأمريكا زائد السكن، وكذلك الأشياء التي تدخل في المعيشة والمستلزمات العيش اليومية زائد المصاريف التي تتعلق كذلك بالجرين كارد. وبالطبع هنا وضحنا لكم هذه المصاريف لتقريبكم من الصورة. وبالطبع كل فائز منكم متحصل على فيزا القرعة الأمريكية يختلف عن فائز آخر. ونؤكد هنا على الوضع الاجتماعي الذي يتعلق بكل فائز منكم. سوف نجد العازب، سوف نجد الذي هو متزوج وزوجته فقط، وسوف نجد المتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. لازم أخذ هذه النقاط بعين الاعتبار، ولازم كذلك للتأكيد أن نرفق معنا ما لن يفي بالغرض عند وصولكم إلى الولايات المتحدة ريثما تستقر في الأعمال. وكذلك لازم أننا نضع في الحسبان بأن الأشهر الأولى ليس هناك من معين ريثما تتحصلوا على الجرين كارد التي تخصكم. وبالطبع العمل هو الذي سوف يوفر لكم المال، يعني مستقبلا للاستقرار بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هذه المصاريف كما سبق أن وضحنا يعني تشمل السكن، أي استئجار شقة أو بيت، وكذلك تشمل أشياء أخرى مهمة لازم أخذها بعين الاعتبار، وهي المستلزمات التي ضروري أنك سوف تحتاجها في الأشهر الأولى ريثما تستقر يعني في العمل، وكذلك تستقر في سكنك. وبالطبع منكم من سوف يرفق معه المال كإضافة، هنا هذا جيد، وكذلك منكم من سوف يرفق معه مصاريف على حسب ظروفه. المهم هو أنه وضحنا لكم المطلوب منكم كمصاريف ما بعد الحصول على فيزا القرعة الأمريكية، ولكم واسع النظر في كل الأشياء التي تتبع ما بعد الحصول على الفيزا التي تتعلق بالقرعة الأمريكية، من السفر إلى أن نصل إلى الوصول، ثم يعني الاستقرار بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وإن شاء الله سوف أجيبكم بدون استثناء. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا في القناة بأسمائكم،
وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.